والحقيقة. وزيد جاو بغاو يصورونا، قال لهم احمد حبس، احمد سلطان قال لهم حبس. لا غديه جاو بغاو يصورونا، قال لهم احمد stop. جابوا الكاميرات وجاو، قال لهم احمد stop. ماشي هادشي علاش تفاهمت معاكم. دارت لي انا الطرن في الراس، قلت له احمد اش واقع؟ قال لي اسمع كل شيء على ودنيك. قال لهم انا ماشي هادشي علاش تفاهمت معاكم، انا تفاهمت معاكم غادي نهبط انا ويهبط محسن ويهبط فلرتلان 30,000 اورو، وانا غناخذ 10 ونعطيهم 20 وعاد تخلصوني انا. عاد انا فهمت اش واقع. السي سعيد بارسا، فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ عاد انا فهمت اش واقع. عاد واحد من المخابرات نطق مع احمد، تناقش هو وياه، قال له واش انت ما موضحش لصحابك؟ قال له لا. عاد الاخر جا كيشرح لنا شنو واقع. عاد انا قلت لهم حبس اخوتي، حبس حبس احبس حبس حبس. انا خاطيني في الاقامة النهار الثاني، انا خاطيني، انا ماشي جمهوري وانا ما عندي علاقة بجمهورية الريف. ها الاخوان، ها الوثائق ديالي الرسمية، انا كنتمي للتنظيمات السياسية، انا راه جاي هنا على الاعلام. عاد داك الاخر دار طرن واحد من المخابرات ونط تما التشاش. عاد بدا احمد كيدير معاهم الكولاسه، كيتكولس معاهم، يمشي معاهم لواحد البيوت اخرين وواحد الصالات اخرين، وكيريح ويناقش معاهم ويهضر ويناقش ويتفسر معاهم. وانا قلت له احمد انا راني هابط، ما غنهضر لا بحراك الريف لا بجمهورية الريف، وخاطيني وقطعوا لي نرجع في حالي. قال لي الاعلام وجمعه طويل. وعاد درنا الاعلام نهار الثالث، درنا التصريحات لمن؟ القناة الجزائر الدولية. وشنو وقع مور التصريحات؟ علاش السعيد انا كنطلع كنقول بلا ما كيضغطوا عليه؟ فهمتي يا سعيد بارسا اخويا العزيز؟ اش باغي تعرف؟ هاك كتعرف دابا اش وقع؟ وقع لنا الصداع. باش غيوقع لنا الصداع السي سعيد بارسا؟ نقول لك باش السي سعيد بارسا مور التصريحات شنو وقع؟ نقول لك باش. قلت لك انايا خليني tranquille، قلت لك اخويا ما تمسخر بيا ما ولا، انا ماشي ديال السبان. انا شوف انا شحال live كنهضر فيه مازال ما استعملتش شي مصطلحات نسبك. كي انت كتسب كتعاير non. شنو السي سعيد بارسا؟ شنو الحبيب اخويا العزيز اللي كتقول لي كنحفر لك؟ فوقاش انت غتدخل في هذه الحرب؟ عرفتي فوقاش؟ عرفتي ملي كنتي كتواصل انت مع احمد في الاقامة؟ فوقاش انت هزك مني انا تقرصتي مني؟ نهار اللي تواصلتي معاه وحنا في المطار وما قالكش احمد راه محسن راه معايا، وهبطت ودوزك ليا وقلتي لي سير تخرا انت ماشي راجل، وبقى فيك الحال. من بعد صيفط لك انا راجل، صيفط لك audio فيه 4 دقائق ووضحت لك. من تما انت مقروص، وانت وحمد كتهضروا في الكولاسه، وحمد راه هو شاهد، كتهضر انت ويا داكشي اللي كيدور بيناتكم بالحرف كيجي كيعاودوا ليا بالحرف. حتى ما هضرتي مع محمد هاني ومع مستر ابي انا في راسي كاين انا ساكت باغي نقول والو، حيت انا ماشي. انت اش كنتي كدير اسعيد؟ دابا نأول معاك، كنتي كتواصل تاخذ منا شنو كنديرو حنا، ودوزلدوف كيعطينا في العصا ديال دوزلدوف كيضربوا في احمد ماشي فيا صراحة، باش يحيدوا احمد من الساحة، وما بغاوش شي واحد يتعامل مع الجزائر غير هما. كان الشرط الوحيد ديال العرقله الصداع، علاش حنا ما تكملتش معانا الصفقة ولاش اللي كتقول لهم قولوا الحقيقة، وطلع قول لهم راك بعتي راسك وما خلصوكش وراه حرك الفلوس وكتغوت. لا لا سعيد، اللي ما خلاش هاد الناس كاع نتواصلوا معاهم جوج حوايج. اولا انا تبع التنظيمات لقاو عرقاله، قالوا attention stop، هذا معركته بوحدها، إنا غيجبد علينا النحل. حيت غيردوا عليهم تنظيمات، رغم ان دوك التنظيمات ما فراسهم حتى وزه، ما فراسهم حتى حاجه. هابط بدون استشاره مع حتى شي واحد، هابط ما كليت عليها العصا وتستق وتم العزل ديالي والنقاش والروينه والمغرب يعيطوا والتحت يعيط ومشاكل. سي سعيد باز انا وقع معايا الصداع. احمد دابا كيفاش غيوقع له الصداع؟ هو انا الاخرين كيعيطوا كيقول لهم الا بغيتونا نكملوا معاكم حنا، احمد قطعوا معاه. واحد الساعة تقطعت العلاقات، تقطعت السي سعيد. من بعد غيجي ان نقطعوا معاك انت اتصال. علاش؟ حيت محمد هاني وواحد المسؤول ديال العاصمة الجزائر كيقول راه سعيد برشا ويوبا راه منوضين الحرب مع الجهاز في الخارج عليكم، وقالوا نحبسوا ما نكملوش معاكم الا بقى تما احمد وهادوك. وانت راك كتعيط كتهضر معنا وحنا ما تقناهمش لان كنعرفوك انت مزيان. حتى الاخرين نتيقوهم لان واضحين هادوك، بعدا يخرجوا ليها direct، هادوك يخرجوا لها direct كما خرجوا لك انت عطاوك الرق. هادوك واضحين ديال دوزلدوف. ها قول لك الشريف نتوما طنطن، انت لا، انت خويا سعيد ما بغيناش نتيقوا. علاش؟ لانك متقرب منا.